بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، واجعل ما علمناه حجة لنا لا حجة علينا يا عليم. وبعد أيها الكرام، فكما قدم الشيخ فهذا هو اللقاء الثالث من هذه اللقاءات المتعلقة بالحج، وهو في شرح أحاديث الحج من كتاب بلوغ المرام للإمام أحمد بن علي بن محمد بن أحمد بن حجر العسقلاني رحمه الله، المتوفى سنة 852. ولأن الوقت لا يكفي لأن نأتي على كتاب الحج كله، فقد اخترنا بعض الأحاديث، وحاولت جاهدا أن يكون في كل باب حديثا يشرح، وإن يسر الله في لقاءات قادمة نأتي على بقية الكتاب ليشرح كتاب الحج من بلوغ المرام كاملا بإذن الله تبارك وتعالى. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين وللمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حديثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم. والعلماء ورثة الأنبياء أكرم بهم وارثا وموروثا. أما بعد، فهذا مختصر يشمل على أصول الأدلة الحديثية للأحكام، حررته تحريرا بالغا ليصير من يحفظه من بين أقرانه نابغا، ويستعين به الطالب المبتدئ ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. وقد بينت عقب كل حديث من أخرجه من الأئمة لإرادة نصح الأمة، فالمراد بالسبعة أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وبالستة من عدا أحمد، وبالخمسة من عدا البخاري ومسلم. وقد أقول الأربعة وأحمد، وبالأربعة من عدا الثلاثة الأول، وبالثلاثة من عداهم وعدا الأخير، وبالمتفق البخاري ومسلم، وقد لا أذكر معهما، وما عدا ذلك فهو مبين. وسميته بلوغ المرام من أدلة الأحكام، والله أسأله ألا يجعل ما علمناه علينا وبالا، وأن يرزقنا العمل بما يرضيه سبحانه وتعالى. نعم، هذه مقدمة الكتاب، وهذا الكتاب كما قلنا للإمام ابن حجر، وقد وضع في هذه المقدمة الأصول التي سيسير عليها، موضحا عقب كل حديث من أخرجه. وفي بعض الأحوال قد يحكم على هذا الحديث بالضعف مثلا، أو يحكم بالانقطاع في بعض هذه الأحاديث. وبين أحيانا يقول رواه السبعة، وقد ذكر هنا في هذه المقدمة من يعني بهؤلاء السبعة، وقد يقول الستة أو الخمسة أو الأربعة وأحمد، لأن الأربعة هم أصحاب السنن عدا الإمام أحمد، فإذا قال الأربعة وأحمد فهم أصحاب السنن الأربعة، مضافا إليهم الإمام أحمد صاحب المسند. وبالأربعة من عدا الثلاثة الأول، وبالثلاثة من عداهم وعدا الأخير، ويعني بالأخير ابن ماجه. وإذا قال متفق عليه
فهذا معلوم عند أهل الاصطلاح من المحدثين أن المعني بهم هو البخاري ومسلم، وسماه بلوغ المرام من أدلة الأحكام. تفضل. باب المواقيت. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، هن لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن ممن أراد الحج والعمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة. متفق عليه. بدأنا في اختيار هذا الباب، وإن كان ليس هو أول الأبواب التي ذكرها الإمام ابن حجر في الحج، لكن قلت لكم أن الوقت لا يكفي فاخترنا بعض الأحاديث، ومن كل باب أخذنا حديثا أو حديثين لأجل الوقت. فبدأنا بما ذكره المصنف في قوله باب المواقيت. والمواقيت جمع ميقات، والمراد به هنا ما حددته الشريعة من الأماكن التي لا يجوز أن يتجاوزها من أراد الحج أو العمرة إلا محرما، فهي الأماكن التي وقتتها وحددتها الشريعة للإحرام منها. وأصل التوقيت أن يجعل للشيء وقت يختص به، ثم اتسع هذا الإطلاق فأصبح يطلق المواقيت أيضا تطلق على الأماكن، يعني على الأزمان وعلى الأمكنة، وإن كانت في الأصل تطلق على الأمكنة. قال في الحديث: وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، أي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم هذا الموضع ليحرم منه من أراد الحج أو العمرة. وذو الحليفة هي قرية بينها وبين المدينة تقريبا نحو 4 أميال، ويعتبر ميقات. ذا الحليفة هو أقرب المواقيت لأهله، أقرب ميقات لأهله هو ميقات ذي الحليفة، وتقريبا 4 أميال من المدينة. والآن في الوقت الحاضر أصبح كأنه جزء من المدينة، كأنه حي من أحياء المدينة. ويعرف أيضا بآبار علي، وعنده مسجد يعرف بمسجد الشجرة، وهو المسجد الذي أحرم منه النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. والجحفة قال: ولأهل الشام الجحفة. والجحفة هي قرية في جنوب شرق رابغ على نحو تقريبا 2 ميل، وتسمى مهيعة. وسميت بالجحفة لأن السيل أجحف بها فسميت بالجحفة. والآن الجحفة يعني تقريبا قرية خربة، وأصبح الناس يحرمون من رابغ بدلا من الجحفة، لأنها محاذية للجحفة، وبين رابغ والمدينة تقريبا 275 كيلو تقريبا بالمقاييس الحديثة. وميقات أهل نجد قال: ولأهل نجد قرن المنازل. والمقصود بنجد المعنى عند أهل اللغة هي ما ارتفع من بلاد العرب، كل ما نجد يسمونه نجد، فسميت نجد بهذا الاسم لأنها تقع على هضبة في مكان مرتفع. وكان أهل مكة يجعلون الطائف من نجد، يعدون الطائف جزء من نجد. وقال قرن المنازل لأهل نجد قرن المنازل. والمعروف الآن قرن المنازل الآن بالسيل، وهي قرية بها ماء على مرحلتين تقريبا من مكة في شرقيها، وهي
توازي المحرم، ميقات المحرم اللي يحرمون منه الناس في الوقت الحاضر. قال: ولأهل اليمن يلملم، فيقال فيها ألملم ويلملم أيضا، وهي على بعد مرحلتين من مكة، وهي تقريبا تبعد عن مكة تقريبا من 105 إلى 110 تقريبا كيلو في جنوب مكة. وأيضا بها قرية تسمى السعدية. قال: هن لهن، أي هذه المواقيت للجماعات المذكورة، أي لمن ذكروا في الحديث. قال: ولمن أتى عليهن، أي لمن مر على المواقيت المذكورة من غير أهل هذه البلاد. قال: من غيرهن، أي من غير هذه البلاد التي ذكرت. قال: ممن أراد، أي من قصد بمروره الحج أو العمرة، سواء كان من أهل هذه البلاد أو ليس من أهلها. قال: ومن كان دون ذلك، أي من كان مسكنه دون ذلك، أي فيما بين الميقات ومكة، فميقاته أنه يحرم من مكانه الذي أنشأ منه نية العمرة. قال: حتى أهل مكة من مكة، أي حتى أهل مكة يحرمون لنسكهم بالحج من بيوتهم بمكة، لكن العمرة يحرمون من أدنى الحل. لماذا؟ لأنه ينبغي أن يجمع في نسكه بين الحل والحرم فيخرج إلى أدنى الحل. ففي العمرة لما كانت النسك كاملا في العمرة في داخل الحرم، أمر أن يخرج لإحرامه إلى أدنى الحل ليجمع بين الحل والحرم. أما الحج فإنه سيخرج إلى الحل متى؟ في عرفة، فيكون قد جمع بين الحل والحرم أثناء فعل النسك، وبالتالي فيحرم لنسكه من بيته إذا كان من أهل مكة. فهذه المواقيت التي حددها النبي عليه الصلاة والسلام هي لأهل الآفاق، والمقصود بالآفاق أي من كان ليس من أهل مكة، آفاقي. فلا يجوز للمسلم إذا أراد الحج والعمرة أن يتجاوز هذه المواقيت بدون إحرام. وهذه الأماكن كما قلنا تختلف قربا وبعدا عن مكة، فأبعدها عن مكة ذو الحليفة، وهو أقرب ميقات لأهله كما قلنا. وهذه المواقيت تمثل دائرة حول الحرم، هذه المواقيت كأنها دائرة حول الحرم، لكل بلد ميقات في كل اتجاه يأتون إليه، فكأنها تحيط بالحرم من كل ناحية، من الناحية الشمالية والشرقية والغربية، ومن الناحية الجنوبية. وهذه فيها حكمة، فهي من أسباب تدريب المسلم عمليا على السلام. فإذا حرم عليه أن يفعل ما كان يفعله قبل أن يقدم إلى البيت. فكأن هذه المواقيت التي جعلت قبل القدوم إلى بيت الله وفي الحل كأنها تهيئة للمسلم إذا أحرم أنه ستأتي إلى هذا البيت العظيم، فينبغي لك أن تعظمه. والنبي عليه الصلاة والسلام سيأتي معنا في هذا الحديث قال: ومن اعتذر بقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا له إنها أحلت له ساعة من نهار ولن تحل لأحد بعده، وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، فليبلغ الشاهد منكم الغائب. فهذه كأنها تهيئة للمسلم إذا قدم إلى البيت أن يتهيأ قبل قدومه بالإحرام، فيدخل في الحل فيحرم عليه أن ينفر صيدا أو أن يصيد حتى
يقضي نسكه وأن يخرج بعد ذلك من الحرم. قال لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن في هذا الحديث. وفي لفظ للبخاري ومسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن. وهذا دليل على أن من مر بهذه المواقيت وهو يريد الحج أو العمرة وجب عليه الإحرام منها، سواء كان من أهل هذا الميقات من أهل هذا البلد أو كان من أهل بلد آخر وله ميقات آخر. فإذا مر بهذا الميقات فإنه يجب عليه ألا يتجاوزه إلا أن يحرم منه. فهذا الحديث من فوائده أنه لا يجوز للمسلم أن يمر بميقات من هذه المواقيت وأن يتجاوزه وهو يريد الحج والعمرة إلا محرما. وقوله يريد أي أنه ناوي وعازم والقصد حاصل، أما إن كان مترددا في قصده فلا. أيضا من مر بميقات من هذه المواقيت وهو لا يريد الحج أو العمرة فإنه لا يجب عليه أن يحرم بالحج والعمرة. والدليل على ذلك أن النبي عليه الصلاة والسلام لما جاء إلى مكة فاتحا مر بالميقات ولم يحرم، لأنه لم يكن مريدا للعمرة صلى الله عليه وسلم، وإنما جاء فاتحا مكة وجاء لأجل نقض قريش للعهد الذي بينه وبينهم في صلح الحديبية لما غارت بكر على خزاعة وهم حلفاء للنبي عليه الصلاة والسلام، فقامت معها قريش فنقضت العهد، فجاء النبي عليه الصلاة والسلام لهذا الأمر. أيضا من أراد الحج أو العمرة وهو أقرب إلى مكة من الميقات فميقاته من مكان عزمه على النسك، بمعنى كان من أهل المدينة ومر بالميقات ولم يكن عازما على النسك تجاوزه، فلما أقبل إلى مكة يعني أتى في قرية تجاوز فيها الميقات وأقبل على مكة ثم عزم على أن يحرم وأن يأتي بالنسك، فنقول له ميقاتك من حيث أنشأت هذه النية. وكل من كان بلده فيما بين الميقات ومكة فيحرم من مكانه الذي ينشئ فيه النية، إلا إن كان من أهل مكة للعمرة فإنه يخرج إلى أدنى الحل. فأهل مكة يحرمون لنسكهم من مكة إذا أرادوا الحج، ولا يلزمهم الخروج إلى الحل للإحرام منه. تفضل يا شيخ. جزاكم الله خير يا شيخ. هل هناك يا شيخنا خلاف في أهل مدينة جدة للإحرام؟ نعم، ميقات جدة أو أهل جدة مما اختلف فيه العلماء، وهل أهل جدة يحرمون من جدة ويكون جدة ميقاتا لهم؟ نقول إن كان في جدة فميقاته من حيث أنشأ للعمرة والحج. للعمرة لأنه خارج الحرم ففي الحل فيحرم من هذا المكان، وإن كان للحج فأيضا يحرم لنسكه منه. لكن من كان قادما إلى جدة وسيمر بالميقات فهل يلزمه أن يعود إلى الميقات ولا يحرم من جدة؟ اختلف العلماء في هذه المسألة، وسبب الخلاف هل جدة تحاذي الميقات أم لا؟ فمن قال أن جدة تحاذي الميقات قال جدة ميقاتهم نفس البلد، حتى من جاوز الميقات فإنه يحرم من جدة لأنها محاذية للميقات. ومن قال من العلماء أن جدة ليست محاذية
لشيء من المواقيت، وإنما تقع دونها، قال يلزمه أن يعود إلى أقرب أو إلى ميقاته الذي مر به ويحرم منه. فالجمهور على أن جدة تقع دون المواقيت، هذا مذهب الجمهور. وخالف بعض أهل العلم من المعاصرين وقال أن جدة لا تحاذي الميقات، ومحاذاة الميقات يشرع للإنسان، لا يلزمه أن يذهب إلى الميقات، وإنما إذا حاذ أحرم. والذي يظهر أن جدة إذا حسبناها بالمقاييس الحديثة كم بين جدة ومكة كيلو؟ 80 كيلو. طيب أقرب ميقات؟ لا، السيل. كم بين السيل وبين مكة؟ لا، بالكيلو تقريبا 84 كيلو. 84 كيلو. فإذا جعلنا جدة كدائرة جاءت دون الميقات، ليست محاذية للميقات، فالذي يظهر أن جدة تقع دون الميقات، فينبغي للإنسان أن يحرم من ميقاته الذي يمر به. فإذا جاوز هذا الميقات وهو ينوي رجع إلى هذا الميقات وأحرم منه. وإذا أحرم من مكانه فعلى مذهب جمهور أهل العلم إذا أنشأ النية قبل الميقات لكنه أحرم دونه ولم يعد إلى الميقات فقد ترك واجبا من واجبات الحج، وهو الإحرام من الميقات، فيلزمه دم. باب وجوب الإحرام وصفته. عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع، فمنا من أهل بعمرة، ومنا من أهل بحج وعمرة، ومنا من أهل بحج، وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج، فأما من أهل بعمرة فحل، وأما من أهل بحج أو جمع الحج والعمرة فلم يحلوا حتى كان يوم النحر. متفق عليه. قوله وجوه الإحرام أي أنواع الأنساك، وأنواع الأنساك 3: الإفراد والقران والتمتع. وقوله وصفته أي كيفيته التي يكون فاعلها بها محرما. عائشة رضي الله عنها تقول: خرجنا، أي أنهم خرجوا من المدينة، وكان خروجهم مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم السبت ل5 بقين من ذي القعدة بعد صلاة الظهر بالمدينة، وبعد أن خطبهم النبي صلى الله عليه وسلم خطبة علمهم فيها مناسك الحج، وكان ذلك في السنة 10 من الهجرة، وهي حجة الوداع، وسميت بحجة الوداع لأن النبي صلى الله عليه وسلم ودع فيها الناس. فقال صلى الله عليه وسلم في هذه الحجة: قال: خذوا عني مناسككم. فخرج صلى الله عليه وسلم في الحج وكان يؤدي كثيرا من الأنساك على ظهر راحلته، والمقصود من ذلك حتى يراها الناس فيقتدوا به، لأنه معلم صلى الله عليه وسلم. فكان آخر ما علم فيه الناس مما يجب عليهم من أركان الإسلام الحج، وسميت بحجة الوداع. بل قال صلى الله عليه وسلم لما خطبهم في الحج قال: لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة رضي الله عنها: فمنا من أهل بعمرة، أي من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من لبى بالعمرة وحدها. وفرق هنا بين النية والإهلال. قوله إذا أحرم لبيك اللهم عمرة، هذا ليست نية. النية وين؟ في القلب، وهي القصد أو العزم، هذه النية. هذا يسمى إهلال، وهو التلبية. فهي تقول لبى أي أهل
وسيأتي معنا في حديث جابر لما أحرم النبي صلى الله عليه وسلم قال: وركب راحلته وأهل بالتوحيد ملبيا لبيك اللهم لبيك. فمنهم من لبى بالعمرة وحدها فقال لبيك عمرة، وهذا يقصد المتمتع. والمقصود بالإهلال رفع الصوت بالتلبية، فالرجل يشرع له أن يرفع صوته بالتلبية، أما المرأة فتخفض صوتها بالتلبية والإهلال. قالت عائشة: أهل بحج وعمرة، أي لبى بالحج والعمرة، فقال لبيك اللهم حجا وعمرة، وهذا القران. ومنهم من لبى بالحج وحده فقال لبيك حجا، وهذا المفرد. قالت عائشة رضي الله عنها: فحل، أي فتحلل من إحرامه بعد أداء مناسك العمرة من الطواف والسعي والحلق والتقصير، وهذا يكون المتمتع. أما من لم يحل فهو القارن والمفرد. قالت: لم يحلوا حتى كان يوم النحر. فعائشة رضي الله عنها في هذا الحديث تقول: وأما من أهل بحج أو جمع الحج والعمرة، أهل بحج يعني كان مفرد، أو أهل بحج وعمرة كان قارنا الحج مع العمرة، فهؤلاء لا يحلوا ولا يتمتعوا حتى يكون يوم النحر. وهذا محمول على من ساق الهدي. النبي عليه الصلاة والسلام ساق الهدي فبقي صلى الله عليه وسلم بإحرامه حتى كان يوم النحر، فنحر هديه ثم أحل. أما من لم يسق الهدي فقد أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يتمتعوا ويتحللوا وينصرف القران إلى ماذا؟ إلى التمتع. أما من ساق الهدي فلا. فروى البخاري ومسلم من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا أنه الحج، فلما قدمنا تطوفنا بالبيت، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم من لم يسق الهدي أن يحل فحل. من لم يسق الهدي أحل وكان متمتعا. ونساؤه لم يسقن الهدي فأحلل، كما روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث حفصة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم، لأنها كانت ممن حج مع النبي صلى الله عليه وسلم، أنها قالت: ما شأن الناس؟ قالت للنبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك؟ قال: إني لبت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنحر، كما روى البخاري ومسلم أيضا من حديث جابر في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم، وسيأتي معنا في صفة حج النبي في حديث جابر. فنقل غير واحد من أهل العلم الإجماع على أن الإنسان مخير بين أحد الأنساك الثلاثة، فيختار بين الإفراد أو القران أو التمتع. وليس أمر النبي عليه الصلاة والسلام لأصحابه ممن لم يسق الهدي من المفردين والقارنين بالتحلل وجعلها عمرة دليل مثلا على بطلان الإفراد أو القران ممن لم يسق الهدي، بل أراد النبي عليه الصلاة والسلام بهذا الأمر أن يبطل اعتقادا جاهليا، لأنهم كانوا يعتقدون أن العمرة في أشهر الحج من أفجر الفجور، لذلك أمر النبي عليه الصلاة والسلام بهذا الأمر لما جاء في حديث ابن عباس في الصحيحين، قال: كانوا يرون أن العمرة في أشهر الحج من أفجر الفجور في الأرض، ويقولون إذا برأ الدبر وعفى الأثر وانسلخ صفر حلت العمرة لمن اعتمر.
فقدم النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه صبيحة 4 مهلين بالحج، فأمرهم النبي عليه الصلاة والسلام أن يحلوا بالعمرة، يعني يجعلوها عمرة ويتحللوا، فتعاظم ذلك عند الصحابة، حتى إن بعضهم قالوا أينطلق أحدنا إلى الحج وذكره يقطر كيف يتحلل يعني؟ فقالوا يا رسول الله أي الحل؟ قال الحل كله، يعني يحل له كل شيء حرم عليه، ثم يحرم في يوم التروية بالحج ويأتي بالحج. وهذا الحديث من فوائده أن الإنسان مخير بين أحد الأنساك الثلاثة، فله أن يختار الإفراد أو التمتع أو القران، لكن من ساق الهدي من المفردين والقارنين لا يحل إلا يوم النحر، ما يحل إلا في يوم النحر. أما من لم يسق الهدي وتحلل بالعمرة فإنه يتحلل بعد هذه العمرة ثم يحرم بالحج في يوم التروية. نعم. ما اسمعك يا شيخ. ما في شك أن هناك أفضل، لكن نتكلم عن اختيار الإنسان. الإنسان مختار بين الأنساك الثلاثة، فله أن يختار الإفراد أو التمتع أو القران، لكن إذا أتينا للأفضلية فالجمهور على أن التمتع أفضل، ثم القران، ثم الإفراد، ويستدلون على ذلك بقول النبي عليه الصلاة والسلام لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما سقت الهدي ولا أحللت بعمرة. ومن العلماء من قال بل القران أفضل لفعل النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يفعل النبي عليه الصلاة والسلام إلا ما كان أكمل وأفضل. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل ما يلبس المحرم من الثياب؟ فقال لا تلبسوا القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف، إلا أحد لا يجد النعلين فليلبس الخفين وليقطعهما أسفل من الكعبين، ولا تلبسوا شيئا من الثياب مسه الزعفران ولا الورس. متفق عليه، واللفظ لمسلم. نعم. قال في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل، لفظ مسلم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولفظ البخاري أن رجلا قال يا رسول الله. قوله ما يلبس المحرم أي ما يجوز للرجل المحرم أن يلبس. قال القمص، معنى القمص أي جمع قميص، والمراد به ما يلبس على قدر البدن من المخيط، فيدخل فيه الجبة مثلا أو المشلح، هذه من القمص. ويقال في محظورات الإحرام لبس المخيط، والمقصود بلبس المخيط أي ما خيط للعضو، يعني السروال خيط للعضو، الثوب خيط للعضو، لكن الإزار والرداء هي مخيط ولا لا؟ هي مخيط، لكنها لم تخط لهذا العضو وخصصت له. فمن هنا يعلم ما خيط للعضو فهو المحظور الذي لا يلبسه المحرم. قال العمائم، والعمائم جمع عمامة، وهي ما يلف على الرأس ويغطيه سواء كان مخيطا أو غير مخيط. قال السراويلات، والسراويلات جمع الجمع، فهي جمع سراويل، والسراويل جمع ماذا؟ جمع سروال. والسراويل هي ما خيطت للعضو، يعني يلبسها وتكون مخاطة على قدر العضو.
وقوله البرانس، البرانس جمع برنس، جمع برنس، ومثل القلنسوة التي تلبس على الرأس وتكون من قطن أو غيره. قال الخفاف، والخفاف جمع خف، وهو ما يلبس في الرجل من الأحذية إذا غطى موضع الوضوء منها، ويقال للواحد منها خف. وهذا ما يلبس، يعني الخف الذي يلبس يسمى جمعه ماذا؟ خفاف، جمعه خفاف. طيب خف البعير ايش جمعه؟ جمعه أخفاف، جمعه أخفاف. قال في الحديث إلا أحد، يقصد إلا رجل أراد الإحرام ولم يجد. قال لا يجد النعلين، أي لا يكون عنده نعلان ولا يتمكن من الحصول عليهما، فإنه في هذه الحالة يلبس الخف ويقطعه من أسفله لينكشف. قال ولا تلبسوا، هناك لا يلبس يعني به ماذا؟ الرجل. ثم قال هنا ولا تلبسوا، عام لمن؟ للرجال والنساء. قال ولا تلبسوا، ثم قال بعدها مسه الزعفران، والزعفران كان يصبغ الثوب، والزعفران نوع من أنواع النبات كان يصبغ به الثوب ويعطيه لونا أو رائحة، ويستخدم الآن على بعض الأطعمة أو القهوة ولا شيء عليه زعفران هو نفسه. قال الورس أيضا، والورس نبات له رائحة طيبة تصبغ به الثياب. قال الحافظ في الفتح قال الورس يؤتى به من اليمن والهند والصين، وليس بنبات بل يشبه زهر العصفر، ونبته يعني يشبه البنفسج. فهذا الحديث ورد بصيغة السؤال. قال السائل، الرجل الذي سأل النبي عليه الصلاة والسلام، قال ما يلبس المحرم، يعني ما هو الشيء الذي يحل للمحرم أن يلبسه، لكن الجواب جاء بصيغة أفصح، والمتحدث هو سيد الخلق صلى الله عليه وسلم ما ينطق عن الهوى. قال بصيغة ماذا؟ النهي. هناك جاء بصيغة السؤال ما الذي يلبسه المحرم، والجواب جاء عن الشيء الذي لا يحل له أن يلبسه. لذلك قال الحافظ في الفتح قال النووي قال العلماء هذا الجواب من بديع الكلام وجزله، لأن ما لا يلبسه المحرم منحصر محصور معدود، فحصل التصريح بالشيء الذي لا يلبسه المحرم. وأما الشيء الذي يحل للمحرم أن يلبسه ويجوز له أن يلبسه فغير محصور. لذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام لا يحل له أن يلبس كذا وكذا وكذا. وقال البيضاوي سئل عما يلبس فأجاب بما لا يلبس، ليدل بالالتزام من طريق المفهوم على ما يجوز، يعني كأنه يقول الذي لا يجوز للمحرم أن يلبسه كذا وكذا، وما عداه يجوز للمحرم أن يلبسه، فكأن جوابا للسائل وزيادة، فكأنه كما يقول الإمام ابن القيم قال أجاب عليه وزاده خيرا، يعني بدل ما قال لا البس كذا، لا الذي لا تلبسه كذا وكذا وكذا، ثم سكت، وكأنه يقول وما عدا ذلك البس، فكأنه أجابه عما يلبس وعما لا يلبس. قصدك التكة هذه؟ طيب سآتي عليها.
ومن هذا الأسلوب الحكيم قول الله تعالى: ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين إلى آخر الآية. فكما قلنا هذا الكلام من بديع الكلام ويعني من جزله، وهذا يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم ألا وإني يقول أوتيت القرآن ومثله معه. وهذا الحديث قوله صلى الله عليه وسلم: لا يلبس القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف، هو وإن سيق على صيغة الخبر لكن المراد به النهي، يعني كأنه يخبر النبي عليه الصلاة والسلام: لا تفعل كذا ولا تلبس كذا ولا، يعني هذا جاء على صيغة الخبر، لكنه يراد به بيان الحكم الشرعي والنهي عن لبس ذلك. والمقصود بالقمص أو العمائم أو السراويلات أو البرانس أو الخفاف هذه كلها مخيط، والمقصود بمخيط أي أنها خيطت لهذه الأعضاء، فالقميص خيط ليلبس على البدن بهيئة معلومة، والسراويلات كذلك، والعمائم والبرانس أو القلنسوة. ثم قال: في ما مسه الزعفران والورس. قبلها هذا النهي هنا خاص بمن؟ خاص بالرجال، لذلك قال في الحديث قال: لا تلبس أو لا يلبس في بعض ألفاظ الحديث، خاص بالرجال. أما المرأة فأجمعوا على أن للمرأة لبس جميع ما ذكر، وإنما تشترك مع الرجل في النهي عما مسه الزعفران أو الورس. لذلك قال الحافظ ابن حجر قال: أجمع المسلمون على أن ما ذكر في هذا الحديث لا يلبسه المحرم، وأنه نبه بالقميص والسراويل على كل ما خيط، وبالعمائم والبرانس على كل ما يغطي الرأس، وبالخفاف على ما يستر الرجل. لكن لو أن إنسانا مثلا احتاج إلى حمل شيء على رأسه، يعني عنده عفش أو عندها أغراض ونرى بعض الناس يحط شيء على رأسه كذا ويمشي ما يطيح ما يسقط، ولا لا؟ بعض الناس يحط شيء على رأسه كذا ويتمشى ويسولف ما يسقط من على رأسه. هذا أحيانا قد يحتاج المحرم أن يحمل شيء على رأسه بهذه الصفة ويخرج، خاصة في العهد الأول كان الناس يخرجون بأغراضهم من منى إلى عرفة إلى مزدلفة، ما عندهم مثلا الآن مع الحملات فيه المكان مهيأ قبل بالطعام وكل شيء. زمان كان يأخذ أغراضه معه عشان يطبخ ويأكل ويرجع، يعني ولو سألنا بعض كبار السن قبل مثلا 40 سنة 50 سنة يحدثونكم عن هذا. لو حمل على رأسه مثلا شيء فهل يكون ممن غطى رأسه؟ لا. ليش؟ ما أراد اللبس، وحمله على رأسه هذا الشيء لا يعد ملبوسا على الرأس. قلنا أن المرأة تشترك مع الرجل فيما مسه الزعفران والورس، ويدخل فيه الطيب، كل ما تطيب به الثياب للرجل والمرأة كذلك. وتنفرد المرأة عن الرجل بماذا؟ هي تلبس ما شاءت، لكن لا يجوز لها أن تنتقب ولا أن تلبس القفازين. فقد جاء في حديث البخاري من حديث ابن عمر قال: قام رجل فقال: يا رسول الله ماذا تأمرنا أن نلبس من الثياب في الإحرام؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا القميص ولا السراويلات ولا العمائم ولا البرانس، إلا أن يكون أحد ليست له نعلان فليلبس الخفين،
وليقطع أسفل من الكعبين، ولا تلبسوا شيئا مسه زعفران ولا الورس، ولا تنتقبوا المحرمة، ولا تلبسوا القفازين. أما سدل المرأة مثلا الخمار على الوجه عند الرجال الأجانب الآن ما تنتقب، لكن كانت تطوف مثلا ومرت برجال، أو كانت الآن الطواف زحمة ما تستطيع تكشف ولا لا، فغطت وجهها، فإن هذا لا يضر. لماذا؟ لأن البرقع قد خيط للبس بهيئة معينة، لكن تغطي وجهها بأي شيء لا يكون، مثلا الشيء الذي تغطي به وجهها لا يكون مخصص للبرقع، كذلك القفازين. سنأتي على سؤالك يا شيخ. فنعلم من هذا أن كل مخيط لا يحل للرجل أن يلبسه، سواء كان للرأس أو للبدن أو للسراويلات أو للقدم. ونعلم أن الأحذية التي تغطي موضع الوضوء كاملا ما تلبس، لكن تلبس النعل العادية لأنها لا تغطي موضع الوضوء كاملا. الرجل يختص بشيء من المحظورات، والمرأة تختص بشيء، ويشتركون في الزعفران والورس والطيب ونحوه. سؤالك يا شيخ، الآن بعضهم يلبس الإحرام يكون له تكة، يعني مخيط على البطن، هذه مما اختلف فيها العلماء، فذهب بعض العلماء إلى تحريمها. لماذا؟ قال لأنها خيطت، فيكون مثل التنورة ولا لا؟ لأنها خيطت فيكون حكمها حكم المخيط الذي يحرم لبسه. ومن العلماء من قال بجواز لبسها. لماذا؟ لأنها لم تخط، لأنها ليست كالسروال، وبالتالي فهي لم تخط للقدم هذه، للرجل هذه لوحدها والرجل هذه لوحدها. والذي يظهر هو جواز لبسها، لأنها لم تجري العادة بلبسها ولا لا؟ هل جرت العادة أنها تلبس للعضو بهذه الصفة؟ ما جرت العادة أن تلبس للعضو بهذه الصفة، فيظهر من هذا جواز لبسها. أيضا يسأل بعض الناس عن الفرشة المعجون، يسأل عنها كثير، عن حكم الفرشة والمعجون. أيضا هذه المسألة مما اختلف العلماء فيها، والذي يظهر لي جوازها، وهذا هو رأي شيخنا الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، جوازها. قال لأن الفرشة والمعجون ليست طيبا وليس لها حكم الطيب. هل رأيتم أحد يتطيب معجون؟ إذن ليست طيبا ولا تأخذ حكم الطيب، وبالتالي فلو استعملها المحرم فالذي يظهر لي جوازها. إذا جرت العادة بالتطيب به، أي نعم. نعم، تفضل يا شيخ. ما أدري من اللي يسأل، أنت ولا؟ تفضل. يعني كيف يدفع هذا الأمر؟ كيف يجمع بين الأمرين؟ بالنسبة للنقاب، النقاب قد خيط للبسه بهذه الصفة للعينين، صح؟ تبرز منها العينين ويغطي الوجه ولا لا؟ لكن إذا أخذت المرأة مثلا طرف من ثوب ورمت على وجهه، فهذا لم يخط، طرف الثوب لم يخط للوجه للتغطية به ولا لا؟ هذا واحد. الأمر الثاني، عائشة رضي الله عنها لما أحرمت مع النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان النساء يطوفون حجرا، فإذا مروا بالرجال سدلت إحدانا الجلباب على وجهها. وقالت عائشة رضي الله عنها: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فإذا مر بنا الرجال الأجانب غطت إحدانا وجهها، فإذا جاوزونا كشفنا. فالمعنى أن ما تغطيه بنقاب، لكن تغطيه بشيء آخر كالمخيط بالنسبة
للرجل، المخيط للرجل لا بد أنه يستر بدنه ولا لا؟ يستر بدنه بشيء لم يخط للعضو هذا، بشيء آخر، لكنه يستر بدنه بشيء آخر، لكن ما يستره بشيء خيط لهذا العضو. الكمامة أنا يظهر لي عدم جواز لبس الكمامة للمرأة، ما يظهر لي جواز لبس الكمامة إلا إذا كان هناك حاجة. فإذا احتاجت المرأة إلى الكمامة، مثلا مرض مثل انتشار الأمراض لما انتشرت كورونا فأخذوا الكمامات، أو هو عنده إشكالية صحية واحتاج إلى الكمامة مع انتشار الروائح واختلاط الناس ولبسها، هذا أمر آخر. لكن الأصل أنا ما أرى جواز لبس الكمامة، لأن إذا لبستها المرأة فيكون حكمها كأنها النقاب وأبرزت عينيها فقط. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه في قصة صيده الحمار الوحشي وهو غير محرم قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه وكانوا محرمين: هل منكم أحد أمره أو أشار إليه بشيء؟ قالوا: لا. قال: فكلوا ما بقي من لحمه. متفق عليه. نعم، في حديث أبي قتادة كان هذا الحديث في عمرة الحديبية، وقصة أبي قتادة في صيده الحمار الوحشي رواه البخاري ومسلم من حديث أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حاجا، فخرجوا معه فصرف طائفة منهم فيهم أبو قتادة، فقال لهم: خذوا ساحل البحر حتى نلتقي. فأخذوا ساحل البحر، فلما انصرفوا أحرموا كلهم إلا أبا قتادة لم يحرم. وهذا فيه دليل على أن من جاوز الميقات وهو لا يريد الحج والعمرة أنه لا يحرم. وهذا رد على بعض أهل العلم الذين قالوا أنه ينبغي لمن مر بالميقات حتى ولو لم يكن ناويا الحج والعمرة أن يحرم، ولو قالوا بذلك لكان في مشقة مع الموظفين الآن في الوقت هذا. فبينما هم يسيرون ورأوا حمر وحش، فحمل أبو قتادة على إحداها فعقرها، فأكلوا من لحمها فشق عليهم هذا الأمر، فقالوا: أنأكل لحم صيد ونحن محرمون؟ فحملوا ما بقي من هذا اللحم وأتوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا رسول الله، إنا كنا أحرمنا وكان أبو قتادة لم يحرم، فرأينا حمر وحش فحمل عليها أبو قتادة فعقر منها، فنزلنا فأكلنا من لحمها. فشق عليهم أنهم يأكلوا وهم محرمون، فحملوا ما بقي وأتوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أمنكم أحد أمره أن يحمل عليها؟ يعني قال له: اقتلها، أو أشار إليه بيده؟ قالوا: لا. فقال: كلوا ما بقي. فدل ذلك على أن المحرم لا يحل له أن يصيد، ولو صاد فقد وقع في محذور، ولو أشار عليه أحد فهو معه في المحظور، ولو ناوله سيفا أو رمحا أو سهما فهو معه، ولو نبهه فهو أيضا مرتكب معه هذا المحذور. ولو كان الصائد ليس محرما لكن المحرم أشار عليه فقد ارتكب أيضا محذورا من محذورات الإحرام، وسيأتي معنا لو صاده لأجلهم أيضا في الحديث الآخر، وهو حديث الصعب بن جثامة. نأخذه يا شيخ لأنه متصل بهذا الحديث، نكمل حديث الصعب. وعن الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنه أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأهواء أو بودان، فرده عليه وقال: إنا لن نرده عليك إلا أننا حرم. متفق عليه. الصعب بن جثامة اسمه يزيد، وهو ابن أخت أبي سفيان رضي الله عنه، يعني يكون أبو سفيان ماذا؟
خاله. وكان النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى المدينة آخى بين رجل من الأنصار ومن المهاجرين، فآخى بين الصعب وبين عوف بن مالك رضي الله عنهما. ولما كان بالأبواء، الأبواء طبعا قرية بين مكة والمدينة، وهي الآن تقع شرق قرية مستورة، من يأتي مع الطريق في اللوحة مستورة شرقها الأبواء موجودة إلى اليوم. وودان أيضا موضع بين الأبواء والجحفة. هذا الحديث البخاري رحمه الله في صحيحه عنون لهذا الحديث فقال: باب إذا أهدى للمحرم حمارا وحشيا حيا لم يقبل، ثم ساق هذا الحديث. لكن هذا الحديث لم يظهر فيه أنه كان حيا، الحمار الوحشي يظهر أنه لم يكن حيا. ويجمع بين هذا الحديث وبين الحديث تبويب البخاري أو الأحاديث الأخرى أنه أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا حيا، فرده عليه النبي عليه الصلاة والسلام. فلما رد، لأنه ما يقبل، لأنه صيد، والمحرم لا يجوز له أن يمسك صيدا ولا لا، فرده عليه. فظن الصعب بن جثام رضي الله عنه هذا الأمر، فقام وعقره ثم أعطاه للنبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء في لفظ مسلم قال: أهديت له من لحم حمار وحش، وفي لفظ قال: رجل حمار وحش، وفي لفظ قال: عجز حمار وحش، وفي لفظ قال: شق حمار وحش. فيجمع بين هذا الحديث والحديث الآخر أنه أهداه له حيا، صاده وأعطاه، فرده عليه النبي عليه الصلاة والسلام، فعقره وأعطاه شيئا منه، فرده أيضا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. فلما رأى وجهه تغير، لأنه لا ينبغي للمسلم أن يرد الهدية التي تهدى إليه. فلما رأى وجهه تغير بين له النبي عليه الصلاة والسلام سبب رده لهذه الهدية. لذلك ينبغي لمن يهدى إليه شيئا ورده أن يبين هذا الفعل، وهذا من هدي النبي عليه الصلاة والسلام. لما جاء أبو جهل إلى النبي عليه الصلاة والسلام وأعطاه خميصة فيها خطوط أعلام، صلى بها النبي عليه الصلاة والسلام فأشغلته في الصلاة، فقال: اذهبوا بخميصة أبي جهل وأتوني بأنجابيه فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي. فهنا النبي عليه الصلاة والسلام بين سبب رده وطلبه ثوبا آخر، لأن الغاية ليست في الهدية وإنما المقصد أنها أشغلتني. فهنا النبي عليه الصلاة والسلام لما رد هذا الحمار الوحش ورأى وجهه بين له سبب رده لهذه الهدية. فيعلم من هذا الحديث أن الصيد لا يجوز للمحرم إذا صيد لأجله أو أشار أو نبه أو أعان أو حمل أو صاد هو أو ناول مثلا سلاحا أو شيئا، كلها لا يجوز للمحرم أن يأخذها ولا أن يقبلها ولا أن يأكل شيئا منها. لكن إذا لم يكن صيد لأجله، مثل حديث أبو قتادة، فصادها لنفسه وأكل منها وأتى بها إليهم، فلما أتى بها إليهم أكلوا معه، ثم سألوا النبي عليه الصلاة والسلام فقال: هل أحد أشار؟ هل نبه؟ ذكره؟ قال: كلوا إذن. فهذا الحديث أيضا يبين على أنه إذا صيد لأجله لا يقبله، أما إذا لم يصد لأجله فإنه يجوز له أن يقبله وأن يأكل منه، بشرط أن لا يكون حيا، لأن المحرم ما يمسك الصيد وهو حي، وإنما يرسله.
لكن إذا أتي به إليه فإنه يقبله إذا كان قد عقره ويأكل منه إذا لم يصد لأجله. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقلب يتناثر على وجهي، فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى، تجد شاة؟ قلت: لا. قال: فصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين، لكل مسكين نصف صاع، متفق عليه. نعم. كعب بن عجرة رضي الله عنه بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو من كبار الصحابة، كعب بن عجرة رضي الله عنه، وتنطق هذا كعب بن عجرة بضم العين وسكون الجيم، كعب بن عجرة بن أمية بن عدي رضي الله عنه. ويقصد بقوله القمل معروف، وهي الدابة الصغيرة التي تؤذي وتمص الدم، وتسمى أيضا من الهوام، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: أيؤذيك هوام رأسك؟ وأتي به إلى النبي عليه الصلاة والسلام والقمل يتناثر على وجهه، يعني يتفرق من رأسه على وجهه، فقال بلغ، يعني رأى النبي عليه الصلاة والسلام أن الوجع قد بلغ به مبلغا. وهذا الحديث أوردها البخاري في كتاب الحج في 4 أبواب متتالية، وقال: باب قول الله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. وأجمع أهل العلم على أنه مخير بين الصوم وبين الصدقة وهي الإطعام أو النسيكة. وقول النبي عليه الصلاة والسلام: تجد شاة، ليست على سبيل الترتيب، لأنه قد ورد في حديث آخر شاة أو كذا أو كذا، فدل ذلك على أن هذه على التخيير وليست على الترتيب. فإذا ارتكب محذورا من محذورات الإحرام فإنه يخير في الفدية بين هذه الثلاث. وهذا الحديث قال أتى علي، وهذا الحديث قد وقع في زمن صلح الحديبية، في إحرامهم بصلح الحديبية، كما صرح به كعب بن عجرة في رواية أخرى، قال: أتى إلي النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية وأنا أنقد تحت قدر لي أو برمة والقمل يتناثر على وجهي، فقال: أيؤذيك هوام رأسك؟ قال كعب رضي الله عنه: في نزلت هذه الآية: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فهذه الآية نص في تخيير من ارتكب شيئا من هذه المحذورات بين هذه الثلاث، يختار منها ما يطيق. الله يتقبل منا ومنكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.